المستوى السهل. يا عمك لا تطير مستغيث. وقف الصورة وقل لي. الجواب لاقي. المستوى المتوسط. هذه يا اساطير زي ما انتم ملاحظين معانا. وقف الفيديو وجاوب. نعم شديدي، باقي التحدي الأصعب. قبل هذا لازم تحط لايك واشتراك حتى تقدر تجاوب. يلا بستنى فيك. إذا حطيت اسمع الصوت. لعبة فري فاير نزلوا لنا ملابس الرياضة. إذا دخلت إلى الحظ الملكي راح تلاحظ أنه نزلوا لنا لايك واشتراك واكتبوا في التعليقات.